السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الكرام في كل مكان، بحبكم في الله. تعالوا بقى نفضفض مع بعض كده نقول كلمتين مهمين كده مع بعض جدا جدا. مستني بس نشوف البث شغال ولا ايه الدنيا، لأن الراوتر عندنا بايظ خالص يعني. شغال؟ ها؟ طيب اكس اف بربكس. طيب شوف العنوان اللي انا عملته. طيب مستني الاحباب تجمع كده وتنورنا كده عشان نتكلم على الحبهان بقى، وازاي ب 250 جنيه ده واحد. الحاجه الثانيه ايه اللي انتوا بتعملوا ده بصراحه يعني. كلمنا عطار من ساعه كده، تمام، زعلان، قال لي يا عم حرام عليك الاسعار اللي انت بتعملها ديت، حرام عليك المشاكل اللي انت وقعتنا فيها، حرام عليك. ليه مثلا حلمي كرمكم في اسعار، حلمي اتقى ربنا فيكم في اسعار يعني مش مقياس خالص ان انتم تروحوا لعطارين تانيين. لا ده احنا تروحوا بقى ايه من جانب المساومه بقى. انت بتبيع الفلفل الاسمر بسعر كذا، وابو مالك باعه ب 105 وقال لك قطعه ب 120. لا حرام كده، حرام. ولا تبخسوا الناس اشياءهم، ده واحد. الحاجه الثانيه هتكلم عن اشكاليه مهمه دلوقتي بالنسبه للحبهان، بس مستني الحبايب تجمع، مستني الحبايب تجمع. بالله عليكم انا هتكلم النهارده كلام ما حد يزعل مني، ما حد يزعل مني خلاص. الكلام ده ممكن حد كتير يزعل مني من متابعيني، بس ان شاء الله مش هتزعلوا، تمام. ما ينفعش ان انت تروح او ان سيادتك تروح لاي عطار تاني. خلاص انا حلمي عرض المنتج بتاعه، قال لك ان هو عمل عرض وعمل خصومات، وبدا ان هو يدعم الناس او الطائفه اللي هو منها، اللي حاسس بيها. ده بناء على بعض الحاجات. واحد، بناء ان حلمي قدر يتسوق منتج بسعر كويس، ده واحد. الحاجه الثانيه، حلمي كان معاه مبلغ اشترى بيه بضاعه بسعر قديم، فبدا ان هو يطرح السعر ده للمحتاجين او يعمل عرض للناس بمعنى اصح. ده اتنين. الحاجه الثالثه مش مقياس خالص، معلش لان التليفون رن بس، تمام. مش مقياس خالص ان انت او ان حضرتك تروح لاي عطار دلوقتي تقولي له ازاي انت بتبيع الفلفل الاسمر ب 160 جنيه وابو مالك عرض الفلفل الاسمر بسعر كام؟ بسعر 105. مش مقياس خالص ان انت لما تروح لعطار تاني تقول له ازاي انت عارض بكده وتتهمه ان هو حرامي، يبقى انت كده بتوقعنا في مشاكل. ده واحد. الحاجه الثانيه، قلنا يا جماعه ان هو احنا شغلنا شغل تسويق، مش بقول لك ان انا عامل لك عرض او ان انا طالع بعمل عرض للمستهلك عشان صح. العطار الثاني ده عنده بيت وعنده اسره، والاسره دي هتلاقي احتياجاتها يعني، ولا من باب الحق ولا من باب الانصاف. معلش اطفي اللمبه اللي ورا ده يا محمود كده لان مشتته عندي خالص. معلش ان شاء الله مش هتزعلوا مني، ان شاء الله مش هتزعلوا مني، يعني كلام لازم أنا اقوله بصراحه يعني. اطفي اللمبه اللي هي ورايا يا حود، او سيبها خلاص، سيبها يا حمود، سيبها. كده كويس جدا خلاص. مش من باب العدل ولا من باب الانصاف ان انت تروح لعطار تاني تقول له ان ازاي انت بتبيع الفلفل الاسمر بالسعر ده وابو مالك عرض الفلفل الاسمر عنده بسعر تاني. ولا من باب العدل ولا الانصاف ان انت لما تروح لعطار تاني تقول له انت حرامي لان ابو مالك بيعرض الحبهان ب 250 جنيه او بعرضه ب 200 جنيه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وانا عندي وانت عندك بتعرضه بكام؟ ب 600 جنيه او 700 جنيه. حرام كده خلاص. لما انا عملت العرض عملته عشان الناس تكسب وعشان اقدم خدمه للناس، ما عملتوش عشان ما اقفل محلات العطارين، ما عملتوش عشان يعني ابهدل بيوت مفتوحه. حرام كده، حرام. انت خلاص جيت عندي واخدت العرض اللي انا عامله لك، خلاص الحمد لله. احمد ربنا ان ربنا وفقك وقدرت توصل ليا لحد هنا وتاخد البونص اللي انا عامله لك. مش معناه بقى ان انت خلاص ده انا رحت جبت الحاجه ايه. سين من الناس كنت بروح له بقول له اديني ب 500 جنيه الحبهان، ما كانش راضي، رحت جبته من عندي حلم ب 250 جنيه. لا ده انا اروح بقى واخده في ايدي واقول له اهو شوف بقى الحبهان اللي انا جبته من عند ابو مالك، جبته بكام؟ جبته ب 250 جنيه وانت ما رضيتش تدونا اصلا ب 500. لا انا قلنا في الاول ان هي صفقه جايه من السعوديه واحنا بنخدم العميل بتاعنا بيها. مش معناها ان انا بديك ب 250 جنيه يبقى سين من الناس من العطارين اللي في البلد عندنا الحراميه. لا طبعا. يبقى سين من الناس اللي في البلد عندنا سارقين الحبهان او بيرفعوا اسعار الحبهان اسعار مضاعفه. قلنا الحبهان ما ينفعش ان هو يتراوح او يزيد عن 800 جنيه على حسب المنطقه وعلى حسب المكان. واحد ايجاره مثلا بيدفع 1500 جنيه زي حلمي، سين من الناس بيدفع 3000 جنيه ايجار. فلما اجي هبيع انا الحبهان هبيعه ب 250 جنيه
خلاص بضيف عليه مثلا 50 جنيه مكسب. مش معناه بقى ان لما انا بعت ب 250 جنيه وانا ضفت 50 جنيه مش معناها ان التاني اللي ضاف 300 جنيه حرامي، لا. ما ممكن يكون المنطقه اللي هو عايش فيها منطقه حيويه، الايجار اللي بيدفعه بيدفع 5 6000 جنيه ايجار. فانت اعقل الكلام ده، اعقل الكلام ده. فلما انا عملت عرض عملته للناس، ده عمل للناس المحترمه الغلابه المحتاجه اللي هم محترمين جدا جدا، اللي بيفهموا بيقدروا. خلاص، مش معناه ان انا عملت كده عشان ايه ازعل الناس مني واقف البيوت الناس اللي شغاله وان احنا نخش ايه في منافسه. قلنا لا، صفقه جايه من السعوديه بناء عليها نزلنا سعر الحبال ل 250 جنيه. طيب وقعنا في مأزق تاني دلوقتي، المأزق اللي هو ايه سعر الحبهان لما انتهى في ناس ما كانتش متابعه، ناس اخذت بس الكومنت كده او اخذت البوست اللي احنا عاملينه ان سعر الحبهان عندنا 250 جنيه. الكلام ده بقى له 3 اسابيع دلوقتي او اسبوعين ونص. هيفضل طول السنه بقى يكلمك يقول لك فين يا عم الحبهان ابو 250 جنيه؟ طول السنه شغال. لسه زبون النهارده يقول لي انت بتنزل على النت بقى حبهان ب 250 جنيه وازاي النهارده بتقول ب 550 جنيه في العرض؟ ودخل لي بقى في ايه في هلم جر الكلام بقى ايه ما شاء الله. والتاني يبعت مثلا يقول لك ما انا ببعت ليك انت ازاي منزل سعر طن الفلفل الاسمر 98 جنيه وبعت لك سيادتك رساله ما ردتش عليا وانت اللي غلطان. يجي لك بعد ما الاسعار تتغير والاسعار ترفع، يعني كأن بيندموك ان انت عملت خصم وان انت عملت عرض. انا فاهم ان طبع البشر كده، وان يعني البشر لم يتفقوا على النبي صلى الله عليه وسلم، يعني ولم يتفقوا على الاله. قالوا ثلاثه على ربنا سبحانه وتعالى. ولكن اللي انا بطلع عليه النهارده بقول لك انت لو جيت زبوني او جيت لي وحصلت عرض، لو سمحت ما ينفعش ان انت تروح لعطار تاني تهينه، ما ينفعش ان انت تروح لعطار تاني صاحب مهنه او صديق او راجل رب اسره عنده بيت، راجل محترم ليه كيانه. خلاص انت حسيت ان هو رافع عليك سعر، خلاص انت شفت الفايده مع حلمي، امين، خلاص شفت الفايده مع غير حلمي، خلاص امين. بس انا بكلمكم النهارده اللي هو ايه، يعني الحسنى، بس الحسنى والتلطف مع اخواتنا التجار واحد. مش معنى ان حلم عمل خصومات معناها ان الناس كلها حراميه، ولا معناها ان حلم رفع سلعه في سعر سلعه معينه يبقى حلم حرامي في السلعه ديت والناس التانيه انبياء. لا مش كده. يعني خلاص واحد عمل عرض يا جماعه، خلاص هو كاتب ان هو عرض، خلاص عامل بونص على منتج معين، مش كاتب ان هو ده السعر الرسمي للبونص ده. خلاص ممكن واحد عاوز يعمل ديستربيوشن، واحد عاوز يوزع يزود مبيعاته، مش مقياس خالص ان الناس التانية حرامية. حرام عليكم. لما عطار بيكلمني دلوقتي قال لي حرام عليك ما ينفعش كده، قلت له خلاص طب انا متسوق بسعر اقل وكرمت الناس. قال لي انت كرمت الناس بس الناس مش فاهمه كده، انتوا ليه بتضطرونا ان احنا نرفع الاسعار برضه؟ يعني خلاص انت تلاقيت حلمي مثلا اتقى ربنا في شغله وقال لك خلاص انا هطلع ده بالسعر اللي انا شاريه، اقسم بالله انا ما خسرت برضه، عشان نكون مع بعض على نور كده، والله ما خسرنا اقسم بالله. ولكن قدرنا ان احنا، وعليكم السلام، قدرنا ان احنا نتسوق المنتج بتاعنا بطريقه جميله جدا. اشترينا بضاعه بتكفينا وتكفي الايام اللي جايه بفضل الله. قبل ما الاسعار ترفع كان عندنا علم تجاري ان الاسعار هترفع، تمام. فقدرنا ان احنا نساعدكم في كده، اولا لله، ثانيا عشان ربنا يبارك لنا في التجاره بتاعتنا، ثالثا عشان انتم تستاهلوا كل خير، والله العظيم انتم تستاهلوا كل خير. بس خليكم زي ما انتم في المجال اللي انتم ماشيين فيه، ان انتم اهل خير واهل كرم. بلاش ان احنا نجرح في بعض ونقطع في بعض. بلاش ان احنا يعني واحد اخد من عنده ربع كيلو حبهان، راح للعطار بيقول له انت بتقول لي حبهان ب 1000 جنيه، اتفضل يا سيدي انا جبته ب 250 جنيه السوبر جامبو وحبايه احسن من اللي عندك من عند حلم وما عدتش داخل لك المحل. هو انت هتفكر بالبديهه لاي عطار تاني هيفرح، صح؟ هيقول لك ده انا كده كسبت الزبون، بس كده حرام، كده حرام. ولا تبخسوا الناس اشياءهم، ولا تبخسوا الناس اشياءهم. ما ينفعش انا يعني هفرح، مش هفرح. زي مثلا جالي تعليق امبارح، مثلا كنت انا كاتب عامل مسابقه كده وان شاء الله هنعلن عن اسماء الفائزين فيها. كنت عامل مسابقه كده، نزلت بوست عندي واتكلمت قلت ايه، اكمل الجمله التاليه. اكمل الجمله التاليه. الاكل ما بيحلاش الا بهارات. الكل كتب بيت التوابل بيت التوابل بيت التوابل. وتلاقيت انسه جميله كده محترمه مهذبه قالت لي ابو مكه ده محمد المجلاوي، انسان محترم عطار عندنا. فالبديهي انا زعلت من التعليق
مش ان هي ذكرت اسم عطار شاطر عندنا في البلد، لا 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 لا، زعلت ان هي ظنت ان انا في شحناء بيني وبين سين من الناس. لا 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 لا، والله العلي العظيم ويشهد ربنا ما في قلب اي حاجه لاي انسان ايا كان، سواء كان عطار او غير عطار، تمام؟ ما فيش اي حاجه في قلبي. فكان المقابل العقلاني او الرد العقلاني لازم أنا اقول لها ايه؟ هو انت والله ده اللي حصل مني كده، انت معتقد ان انا هزعل من التعليق بتاع حضرتك؟ ده بالفعل الاستاذ محمد عطار شاطر جدا وانسان محترم جدا ومن انظف واحسن العطارات اللي موجوده وزميل مهنه وصديق وجار، وبناء على كده انا هكسبك، وهي اكيد هتسمع الكلام بتاعي ده، هكسبك تقديرا لعطاره ايه؟ عطاره الحرمين. ليه بقول كده؟ ليه بقول كده؟ عشان نتعلم ان احنا كلنا اخوات وان احنا كلنا احباب. انا بقابل الراجل محترم جدا، بقابل اي عطار، بقابل عم مصباح، برمي عليه السلام، مفيش اي حاجه يا جماعه، مفيش اي حاجه، والله العلي العظيم ما في اي حاجه. وانا مش عيبه خالص ان انا، الحمد لله احنا ما احتاجناش حاجه من حد الحمد لله، بس مش عيبه ان انا اكون ناقصنا حاجه وراح اكملها من عم فلان او سين من الناس من العطارين من بلدنا. العيبه ان انا اخد التجاره ديت، اخد التجاره باب للشر ومعاداه الناس. العيبه ان انا اخد التجاره بتاعتي باب للشر ومعاداه الناس. فسيادتك لما تيجي تعلق وتقول سين من الناس، عندي ايه المشكله؟ ده انا اتعلم منه استاذ محمد المجلاوي، عم مصباح، ايا كان العطارين اللي موجودين محترمين جدا جدا، مش عيبه، ناس كاريزما، ناس اصحاب قيمه وقامه، فمش عيب ان انا اتعلم منه. ولكن العيبه واللي يزعل جدا ان سيادتك تاخد من عند منتج وتروح تزعل الراجل ده عنده بيت وفاتح بيت وعنده اسره. انا قدمت لك حاجه على طبق من ذهب، خلاص خلينا نستغلها صح بقى. اللي قدر ياخد العرض اخد، اللي قدر يستفاد من جوده البهارات بتاعتنا اخد، بفضل الله. قلنا ان احنا ما بنتكلش الا على ربنا سبحانه وتعالى، ثم شغل ايدينا. يعني احنا نختلف عن غيرنا في ايه؟ انا بقدم لك النهارده، بجيب لك شركه مذاق وشركه ارينا وبجيب لك ايد بيت التوابل. ايدينا احنا، شغلنا احنا بايدينا بفضل الله بنسبه 90%. دلوقتي الكل عاد بيطلب شغل ايدينا احنا. ليه؟ عمل تيست على الجوده بتاعتنا، قدر يكرر الابروفيت بتاعه، ادانا ابروفيت جميل جدا جدا. الفيدباك اللي جه من التجربه، من التيست اللي عمله كان كويس جدا، كان مرضي لجميع العملاء بتوعنا. فبالله عليكم احنا بنحب بعض، كل عطارين اخواتي كلهم، بتعلم منهم. ولو كان حصل اساءه من اي حد فجزمته على راسي تقديرا، من تواضع لله رفعه، من تواضع لله رفعه، تقديرا واحتراما لاصغر عطار، من اصغر عطار لاكبر عطار في بلدنا. ايه يا جماعه؟ ايه حرام عليكم؟ احنا قلنا واخدين التجاره ديت او احنا شغالين كعطارين علشان ناكل ونعيف في بيتنا عن الحرام ونقدر نكتسب بالحلال، مش واخدينها عشان بقى سيب بقى ده حلم ما شاء الله عليه بيعمل تحويجات، وحلم ما شاء الله بهاراته كويسه، وراجل ما شاء الله في حلم يلا بقى وعنده صفحه 20,000 متابع، فصاحبنا بقى يمسكوا الغرور بقى وخلاص. احتمال ان شاء الله قريب نعمل بهار باسمنا ونبدا نوزع على العطارات بفضل الواحد الدقيقين تركيبه خاصه بايدينا. خلاص بقى تعالى يمسكنا الغرور بقى ونفضل ده فلان سين من الناس وحش وفلان. لا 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 لا، الوحش احنا بنقول على وحش قدام الناس كلها، واللي بيشتغل في دجل او شعوذه او اي حاجه احنا اتكلمنا ونبهنا. ولكن مش احنا هنا او الصفحه بتاعتي مش منبر ان احنا نتكلم على الناس ونطعن في الناس ونغتاب الناس وان احنا نقول في الناس ما ليس فيهم. لا، احنا بتوع عطاره. لما الناس جت لي مره واثنين وثلاثه، لو سمحت انا محسوده، لو سمحت انا تقريبا انا ملموسه، لو سمحت فلانه معمول لها عمل، قلنا قطعنا الباب من قطعنا، يعني ايه؟ قطعناها بالشوكه والسكينه زي ما بيقولوا. قلنا احنا ولا بتوع دجل ولا بتوع شعوذه ولا لينا في الاعمال. واحده بتقول لي يا ابني تعالى شوف لي قطر بنتي. ايه يا جماعه في ايه؟ قطر ايه؟ انا راجل عطار بتاع شطه وكمون. انا صحيح الحمد لله تمهيدي ماجستير شرع وقانون، ولكن ده مجال ودلوقتي بعشق العطاره، بعشق تراب العطاره. انا عاوزك تيجي تكلمني، بدل ما تيجي تكلمني تقول لو سمحت بنت معمول لها عمل، انا عاوزك تكلمني او انت تكلميني تقول لو سمحت يا ابو مالك، يعني ايه بهار الميكس جريل؟ يعني ايه يا ابو مالك بهار التكه؟ يعني ايه يا ابو مالك بهار المساله؟ يعني ايه يا ابو مالك؟ يعني ايه اعمل بهار الحباش الدمنهوري؟ انا عاوزك تكلميني في حاجات زي كده، عاوزك تكلميني في حاجات لما اجي اقف على ارض صلبه كده اقول لكم انا موجود في عطار بفضل الله متمكن في شغلته،
مش غرور، لا بنقول لكم اتعلمنا، وتعلمنا من عطارين كبار وناس محترمه يعني قدموا لنا الفن والعطاره وكل حاجه حلوه على طبق من ذهب. مش بنقول لكم كده من باب الغرور، من باب الغرور، حاشا لله، لا. كلميني قولي لي يعني ايه بهار دمنهوري، قولي لي لو سمحت يا ام مالك الكيكه بتاعتي بتسقط اما اجي اعملها ما بتبقاش هشه كده وجميله، هقول لك اعملي كذا. لو سمحت يا ام مالك لما اجي اعمل كيكه بتلاقي فيها ريحه زفاره، اعمل ايه عشان اضيع الزفاره بتاعه البيض، هقول لك اعملي كذا. لو سمحت يا ام مالك اسهل طريقه، هو انا ممكن اعمل الشوكليت شيبس عندي في البيت يا ام مالك، هقول لك تعمليه. هو انا ممكن اعمل النسكافيه في البيت، هقول لك طب لو سمحت يا ام مالك ممكن تقول لي طريقه عمل المستردة، هقول لك اعمليها كذا. جات لي امبارح زبونه قالت لي بدل ما اروح اشتري التوميه ممكن تقول لي ازاي اعمل التوميه اللي انا باكلها من عند البابا عبده وباكلها من عند الناس المحترمه اصحاب المطاعم، تقول لي على طريقه كويسه يا ابو مالك. قلت لها من عندي قبل عندي، هقول لك دلوقتي على الطريقه ازاي تعملي التوميه. وانا لسه رايح اقول لها تمام، اتلاقيت الشيف اللي شغال عند البابا دخل علينا. ما ينفعش نقول اي معلومه بقى، خلاص اهل تخصص واحنا بنكمل بعض تمام. مع ان اي طباخ ما هو الا بهارات، احنا بنكمل بعض. فقلت له لو سمحت يا شيف، لو سمحت ممكن تقول لنا طريقه عمل التوميه بكل احترام بكل ادب. الشيف قال لنا كيت وكيت وكيت، قمت انا مسجل جايب ورقه وقلم كده ومسجل البيانات. خلاص قلت لها دي طريقه الشيف، وقمت قالب الورقه وقلت لها دي طريقه حلمي، ابو ممدوح، ابو مالك. اعملي الاثنين بقى اللي يناسبك، خلاص اعمليه. فالعطارين كلهم اخواتي وحبايبي وبتعلم منهم، بلاش يعني احنا هلون مع بعض وبنحب بعض، او انا بمعنى اصح كلهم اخواتي. جالي النهارده مندوب جالي النهارده مندوب فبقول لي معلش وقت محمود، خلاص جالي النهارده مندوب فبقول لي بقول لي مندوب جاي ينزل لي بهارات. فبقول لي يا ابو مالك ازاي انت بتبيع الحبان ب 250 جنيه، او ازاي كنت منزل من فتره ب 250 جنيه؟ الناس بتقول عليك يا ابني انت بايع يقول لي من سعره تمام. فبقول لي العطارين هم اللي بيقولوا لك كده في البلد. هل بقى قلت له لا ده فلان واشمعنى بيقول لك كده، وفلان عشان بيقول لك ده صفته، وفلان بيقول لك ده نعته؟ لا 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 لا. قلت له يا ابني شطاره وخلاص، ولكن هم بس ما عندهمش خلفيه ازاي اتسوقنا المنتج، ازاي جبنا المنتج، كان جاي منين، مصدر المنتج، انواع الحبان. اصلا انا النهارده لحد النهارده بعض عندي حبان ب 350 جنيه و370 جنيه، ما انا عندي. ولكن احنا بفضل الواحد الديان بنشتري بالكميه 10 كيلو 20 كيلو، ممكن عطار تاني بيروح ياخد كيلو بس فبياخد الكيلو ده بالتجزئه. ولكن احنا في اعتراض دلوقتي، عادت مرتبطه بينا، في ناس شغاله معانا جمله دلوقتي بقى لها سنه مرتبطه بينا، فلازم نجيب كميه كبيره عشان نقدر نغطي الكميات اللي شغاله معانا دلوقتي. يعني احنا عندنا اكتر من كام عطاره شغاله معانا دلوقتي، وعطارات كبيره بمسمياتها. تاني عطارات كبيره بمسمياتها، فاهميني؟ فلازم نجيب جوده اولا تليق بينا. من المؤسف برضو الحاجات اللي انا عاوز اتكلم عليها والمهمه اللي انا سمعته، قال لك هو شغال مع مين؟ يبقى شغال مع سين من الناس. انا ماليش تاجر معين شغال معاه. تاني انا ماليش تاجر معين شغال معاه، انا شغال مع جوده وسعر ايا كان. لما انا اقدر اجيب لك النهارده اقول لك انا عندي سعر البهار المعين ب 85 جنيه، واجيب لك النهارده سعر الكيلو الفلفل الاسمر البرازيلي البي 1 الدرجه الاولى جوده يعني ما يختلفش عليها اتنين، اقول لك ب 105. في حين النهارده حصل مشهد اقول لكم عليه، دخل عليا، انا كنت بطلع اوردر النهارده، اكيد هو هيشوف ان شاء الله، تبع الاستاذه اميره لو هي هتشوفني، او الاستاذ سعد هيشوفني دلوقتي الاوردر بتاعكم النهارده. الاستاذ سعد دخل عندي النهارده العطاره، كان بياخد مني اوردر تقريبا اوردر عامل 2000 جنيه تقريبا، يزيد او يقل. المهم دخل مندوب جاي علينا جديد كده، وانا بجهز الاستاذ سعد الاوردر. الاستاذ سعد جاي لنا من قريه بعد كرنس، انت متخيل؟ والله العظيم، ولكن مزمار الحي ما بسمعش، جاي لنا من قريه بعد كرنس. فطلب الاوردر، فاحنا جهزنا الاوردر لان عنده عطاره كده. وهو بيحضر الاوردر دخل عليا مندوب اول مره يجي لي بهارات، فبقول له لو سمحت انا حاسب له انا باسعار يعني ايه، هو بيقول لي يا ابو مالك طب ما تراعيني شويه ومش عارف ايه عشان اعرف اكسب. فانا بفهمه ان انا اعتله بسعر شهر فات، وسعر النهارده المفترض ان هو مضاعف عن السعر اللي انا اعته له. فدخل عليا مندوب فمعاه حبهان ومعاه طبعا كركديه ومعاه عطاره متكامله، مناديب بتجيلنا احنا يعني زي اي مندوب. فوراني كمون او وراني فلفل اسمر، فبقول له كنت انا عاتي الاستاذ سعد مثلا فلفل اسمر حاسبه له على 105. فصاحبنا دخل عليه بيقول له الفلفل الاسمر بكام؟ قال له في الشكاره واقف علينا من 115 ل 125 على حسب الجوده وعلى حسب
فقلت له يا استاذ سعد الاول، قلت له لو سمحت انا هديك بالتسعيره اللي المندوب بيقول لك عليها مش التسعيره بتاعتي. فتلاقيته بصراحه يعني الراجل نزل القبعه وقال لي يا ابو مالك اللي انت عاوز تعمله اعمله. قلت له والله انا بتقي ربنا في شغلي قبل ما براعي الناس، براعي ربنا سبحانه وتعالى. ف فمش معناه ان احنا بقى بنعادي حد يا جماعه. بلاش بالله عليكم تاخدوها مبدا اللي هو منافسه بقى وفلان ده حرامي وفلان سمعته وحشه ما عدناش هنروح له مش لا لا لا. احنا عاوزين الناس كلها تكسب والناس كلها تراضى. دي حاجه. الحاجه الاخيره بقى عاوز اقول لكم عليها، معلش بالله عليكم انتبهوا لاي عرض بنزله. العرض انا بنزله ممكن يكون اللي على الصفحه عندي بيكون يوم واحد بس. يعني في ناس بتجيلي بصور خاصه بالحبهان. شوفوا البث كويس كده ولا الدنيا بتقطع هموم؟ انتوا سامعيني كويس يا جماعه؟ حبايبنا اللي على البث يعملوا لايك كده وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم وسامعيني كويس. في مثلا حد يجي لي بصوره من شهر يقول لي يا ابو مالك ازاي انت منزل على النت، ازاي منزل على النت كده ونتلاقى اسعار تانية. يعني يجي لي صوره من شهر فات، من شهر فات. ده انا اقول له ايه بصراحه؟ الدنيا بتتغير، الاسعار اتغيرت من يوم الخميس للنهارده تغيير جذري. وان شاء الله احنا معاكم زي ما وعدتكم على العرض اللي انا منزله. زي ما وعدتكم شايل واحد الديان الاسعار 85 جنيه. زي يعني راجعوا لسه بتاع الاسعار ان شاء الله. وعروض الحبهان نصيحه من اخ، والمفترض انا ما اقولش كده لان لما البضاعه موجوده عندي سعرها بزيد. نصيحه من اخ، يعني الحمد لله كان عندنا اقبال غير طبيعي النهارده، اللهم لك الحمد والفضل والمنه. تعالوا شرفوني، خدوا اللي انتوا عاوزينه، خدوا انواع البهارات اللي انتوا عاوزينها، خدوا العسل، خدوا التشكيلات. صدقوني مش هتلاقوا الاسعار ديت تمام. بس ايه، تلطفا مع الناس، تلطفا مع الناس. انا بقى مستني دقيقه كده اي حد عاوز يسال سؤال انا هرد على الكومنتات اللي موجوده. ومحمد ما شاء الله منور الدنيا، ربنا ينور قلبك يا ست الكل، ما تحرمش منك حماتي الغالي. الاستاذ ايمن ربنا يوفقك ويرزقك، الله يكرمك يا استاذ ايمن، ما تحرمش منك يا حبايبي. انت انسان محترم وما فيش حد يزعل منك، ربنا يرزقك، ربنا ما تحرمش منك يا حبيبتي، الله يكرم حماتي بقى يا جماعه. الاستاذ محمد عايزين شحن محافظات، يا رب ييسر ان شاء الله قريب جدا. بحاول ان شاء الله اخلص الحوار ده لان في ناس كتير زعلانه مني بصراحه يعني. طيب ام يحيى ربنا يوفقك ورزقك، ربنا يبارك فيك يا ام يحيى. انا جبت لك غذاء الملكات يا ام يحيى ان شاء الله في اقرب فرصه هرسله حضرتك. جبت لك الغذاء الملكات متوفر عندي حاليا. استاذه منال ما شاء الله احلى بهارات واحلى، استني لا تعليق جميل يا استاذه منال لازم نقراه. ما شاء الله احلى بهارات واحلى مرقه واحلى بخور، كل حاجه بصراحه جميله يا ام مالك. ربنا يبارك، ربنا يبارك فيك يا استاذه منال، ده من ذوق وكرم اخلاق والله العظيم. ان شاء الله شحن محافظات قريب يا استاذ محمد. استاذ محمد جبر الله يوفقك يا رب، ما تحرمش منك يا حبيب قلبي، الله يجزيك كل خير. ابو السيد مين مزعلك يا ابو مالك ومين اللي يقدر يزعلك وانت وسط محبينك؟ بلاش كده نقول حاجه تانية، ما تحرمش منك، ربنا يبارك فيك. والله انا زعلان منكم انتوا كده دلوقتي ما تحرمش منك. مش عاوزين ان حد يروح لعطار ويزعله يقول له حلم عمل كذا ومنزل عروض وانت كده، لا حرام حرام حرام. احنا عاوزين كل الناس تاكل وكل الناس تترضى بالحلال، مش عاوزين نقفل بيوت حد. لا لا حرام حرام، لا كده لا. انت خلاص حلم عمل عرض، خلاص عمله على الصفحه الشخصيه بتاعته، تعالى خد العرض اللي يرضي ربنا. ما ينفعش ان انت تروح لعطار تاني تاخد الحبهان معاك وتقول له ده منزل بسعر كذا وانت بايع بسعر كذا، حرام، لا حرام كده، ما نرضاش كده. عليه افضل الصلاه والسلام. ام هند ربنا يوفقك ربنا يبارك فيك يا ام هند، تسلمي، ربنا يحفظك يا رب. تمام، ربنا يحفظك. وما تنساش الملوخيه 2 كيلو. لا الملوخيه انسناها، ولكن ان شاء الله على يوم الخميس هتكون موجوده. ام هند تاني بتعيد الكلام الجميل بتاعها، احلى بهارات عند ابو مالك وافضل اسعار بامانه واحسن تعامل، ربنا يوسع رزقك، ما تحرمش منك يا ام هند، ربنا يجزيك كل خير يا رب، اللهم امين. ونشوفكم دايما كده في اسعد حال واروق بال يا رب، اللهم امين. بحبكم في الله. كان معكم ابو مالك العطار، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.